يابا السلام عليكم. طبعا شي اكيد المتكلم الظويلم ابو الحبوب الملقب بظالم 60 سبع الكوت. نجيب لكم هذا الخنارة، الخنارة من البداية ننزل عليه. ها منا يا بعد عمري. لا هذا سلوم الطائي، هذا حساب هذا سلوم. هسه ندخل على حسابه. المهم يا بعد عمري يقمز هو فوق، هنا لزقته باثنين، هذا اجى طيز قال 60، لزقته بثلاثة، هو اجاني هنا. المهم هنا كان قام احنا استمرينا، هنا لزقته باثنين ويجي هنا اجاني بواحد، اجيب اثنين يجيني بواحد. هنا حق الله نقطة عليه، هاي اول نقطة نزلت عليه. هنا هو جانب مايكين، هنا اجيته بمايكين ومستمرين، هنا مايكين وهنا مايكين مستمرين، وهنا مايكين، هنا مايك بمايك، مايك بمايك، مايكين بمايك، مايك بمايك، ومستمرين، ومايك مايكين بمايك، ومايك بمايك، بعد روح مايك بمايك، مشنقلين مايك بمايك، مايك بمايك، مشنقلين مايك بمايك، مشنقلين، ومايك بطيز، مايك وعالي ومشنقلين. أنا بطل وهو حدث والله العظيم. لا مايكين، 3، 4. هنا هو اجا، هنا طفنت وجاني قبل، هنا طفنت، هنا الحكم نزل عليه نقطة يا بعد عمري. وهنا عليه النقطة الثانية لأن نزلت هذا المطي، هذا بس علق الجروب بس يسوي هاكات، هاي صارت عليه نقطتين يا بعد عمري. المهم هنا عليه نقطتين أنا ومشنقل، هنا مشنقلين مايك بمايك ومشنقلين ومشنقلين مشنقلين مشنقلين. مشنقلين يا بعد عمري، مايك بمايك وعلي، ما أكل أفك ولا طفر دوم. هذا الطيز ما أدري وين راح فوق. المهم هذا بودي، بودي صار من السماء، وهنا كاتل روحه كتل، وعلي لزقته بمايك ودفره من الجروب. المهم يا بعد عمري هنا احنا مشنقلين مايك بمايك، هنا مشنقلين مشنقلين، أو علي مشنقلين مشنقل مايك بطيز مايك، شال يا بعد عمره مايك بطيز مايك، ومايك بطيز مايك. هنا مايكين، هنا مايك وهنا مايك، وهو جانب مايك، وهنا مايك بثلاث مايكات وحلو مشنقلين، ومايك بمايك، مايك بمايك، مايك بمايك، مايكين، مايكين بمايك، ومايك بمايك، ومشنقلين، ومشنقلين، مايكين بمايك، مايك بمايك، مايك بمايك، مشنقلين، ومايك بمايك. هنا نزلت عليها هو النقطة الثالثة، يعيد بشداته. هنا أقول له أنا بتقوم مدري شلون. المهم يا بعد عمره هو صار عليه 3 نقاط. هاي الحكم قال له، طبعا 2 حكام بهالنزلة صارت 2 حكام، هنا قال له يعني عليك 3 نقاط. المهم يا بعد عمره هنا بقينا مشنقلين، بقينا مشنقلين مشنقلين. الحكم ايش قال لي؟ قال لي اكسر خضع. اوكي انا هنا قبل كسرت يا بعد عمري، والحكم حق الله. الشامخ هشوم غضب الموصل، والحكم الثاني ابو جبل مجاهد واسط يا بعد عمري. وهنا نزل خضوع، قال ركز ركز، تم خضوع الحدث. الشايب الذيقار على يد البطل ظالم 60 7 الكوت، هذا حسابه طبعا بالرسول. اشهد وناس ما ادري شنو بعد يا بعد عمري. وهذا هو الزبالة ابن الزبالة، هذا حسابه. راسي. هنا طبعا هو يتلزق بيه خطيه، مو حصرته بحكام، ما يدورها بحكام، يدور جاب بدع بيه group مقفول، نلقاه مضاف لي ربع الاحداث. المهم هذا حساب الشايب الذيقار، هذا نفسه عليوش سبع الزلم ابن الناصرية يا بعد عمري. وهذا الطيز الثاني الحدث سلوم الطائي يا بعد عمري، أو علي. هنا في وسط فرقة الشياطين، يعني الدرع مالتها ظالم 60 7 الكوت، وعلي درع فرقة الشياطين. وينزل وسط هذا الخضوع لعيون فرقة الشياطين، أو لعيون أبو الجود اعتلاء الكوت، ولعيون الحكام أبو جبل مجاهد واسط، ولعيون الشام خشوم وغضب الموصل، ودق فروخ الناصرية بالنعال. تشاو، كانوا هنا أبو الحبوب.